جمال، الهابطين ما طالعين، ما كانش اليوم. ها والو والو، طالعين على بالك علاها؟ ماشي ما تقدرش، ماشي قادر ماشي تخدموا. راه كاينه واحد القضية كبيرة حبيت نطرق ليها، مخربطه مشربكه، عييت نخدم لها ما لقيتش. جبت لها اشارة تاع واحد الوزير، وزير تاع المملكة العربية السعوديه، طويل العمر طويل العمر. هي خرجنا يا ودي، ما مشي خرجنا هادو السعوديه. لو كان نقول لكم ما تامنونيش، في واحد الاعوام كون ماشي الرجال انا بالجزائر كان راح النظام تاعهم يطيح كاع، كانوا راح يفلقوهم جماعه، كان راح يدقدقوا السعوديه يدقدقوها. ها هما على بالهم والجماعة تاعنا على بالهم واش راني قاعد نقول. واحد الاعوام كان النظام السعودي كان راح يرويب، وشكون اللي سلك وصوفاه؟ صوفاه الجماعة تاعنا كما كانت الحالة ليه بهذاك الوقت. المهم احنا ما ننكروش الشعب السعودي شعب طيب، تحية طيبة للشعب السعودي، ولكن هذا النظام هذا تاع ال سعود وجماعه الخليج اللي يوروا الناس السنين تاعهم، بصح من تحت لتحت على بالكم، بلا ما نقول لكم راكم على بالكم. احنا شوفوا كاين تصريح تاع جماعة الخليج قال لك باللي الصحراء مغربية. يا بوي احنا ما قلنا والو، احنا قلنا الملف هذا تاع الصحراء الغربية راه عند الامم المتحدة في l'ONU، l'ONU، فهمتوا؟ هذا الملف اعطيناه l'ONU، خلي l'ONU تخدم. انتم لو كان زعما بكم صح الصحراء الغربية ولا المغربية، زعما بكم النيف، غاضكم الحال على الدول العربية يا جماعة الخليج مع المروك. علاه؟ remarquez، احنا دائما قلنا لكم باللي الجزائر راهي في مرحلة صعيبة. مرحلة صعيبة كيفاه؟ كاين الذيابه برا نعرفوهم، كيما السعودية ذيابه، خليج ذيابه حاشا البعض، كيما المروك النظام تاع المخزن ذيابه تاع برا، كيما فرنسا ذيابه. علاش رانا نقولوا الذيابه تاع الداخل؟ خلونا نلتو بالذيابه تاع برا الى تتطفر. المهم باش تفهموا مليح الخرجه هذه التالية تاع الخليج، تاع وزير الخارجية، اسمعوه قبل ومن بعد نهضروا. اطلق لي الجبير عادل واش راه يقول. كالمعتاد تطابق كامل في رؤى دول المجلس ومملكة المغرب الشقيقة. أكدوا القمة على التزامهم بالدفاع المشترك عن أمن بلادهم واحترامهم لسيادة الدول ووحدة أراضيها ورفض أي محاولات لزعزعة الأمن والاستقرار ونزعة الانفصال والفرقة. كما جددوا قادة دول مجلس التعاون لدول الخليج العربي موقفهم من أن قضية الصحراء المغربية هي أيضا قضيتهم، وأكدوا موقفهم الداعم لمغربية الصحراء ومساندتهم لمبادرة الحكم الذاتي التي تقدم بها المغرب كأساس لأي حل لهذا النزاع الإقليمي. كما أعربوا عن رفضهم لأي مس بالمصالح العليا للمغرب إزاء المؤشرات الخطيرة التي شهدها الملف في الأسابيع الأخيرة. صح، هذا الكلام التالي راهي معني علينا احنا دوكا، هذا يرحم بابكم. المهم هذا الراس هذه كيما تحسب لها ما تفهم لهاش، داير الاعلام وراه تاع لا اله الا الله محمد رسول الله، ويخدم لك واحد الخدمة ما عندها علاقة لا اله الا الله محمد رسول الله. هذو الجماعة تاع يوادون من حاد الله، دراهمهم كاع عند اليهود والنصارى وامريكا، تكساس ولاس فيغاس، كوبوي تاع الكورده هذوك، هذوك راكم تشوفوا فيهم ديرها زعما طويل العمر، زعما الشهامه والرجوليه طويل العمر. انا نقول لك اسيد جبير، انا نقول لك طاي طاي، انا نوي بورتيفي صحافي، ماش حتى صحافي والو، انا والو، انت راك امير وما على باليش عندك الشكاره والبترول. يا انا صح لا اله الا الله محمد رسول الله، يا روح نوري لك حنا في الجزائر صح كاينه لا اله الا الله محمد رسول الله، ما على بالنا لا بكم لا انتوما لا فرنسا لا الامريكان لا الحلف الاطلسي. احنا خلقنا ربي احرار، نعيشوا في بلادنا احرار ونموتوا احرار، وما نقبلوش الذل يا الجبير، وما تخلعنا لا انت لا بترولك لا دراهمك لا طيارتك لا القواعد العسكرية تاعك. روح اقرا التاريخ يا الجبير. زعما تقول باللي مغربية الصحراء. يوم بعد الى نعرفك الصح، ما نقولكش الكلمة اللي تجرح، الى نعرفك الصح تبرمهم للفوق. الى عندك عنده راه دايرهم ولا لا؟ لا، ماهيش دايرهم، معليش شوف كاش واحد اخر دايرهم. الى صح فيكم ردوا طنب الصغرى وطنب الكبرى وابو موسى اللي داتها كم ايران، راهي غير ثم برك، كسل يدك غير هكذا برك في الخليج تلقاها داتها كم ايران. تحوس تريقل، حبيتوا راكم غايرين على المروك، راكم غايرين على المروك. الى نعرفكم صح ردوا سبته ومليليا اللي راه من المراركه يدخلوها بالفيزا، ردوا جزيرة ليلى روشي غير ثم برك، ردوا مزارع شبعه، ردوا الجولان يا الرجله والراي اللي حبيتوا. ومن بعد سهل كي ترد ابو موسى وطلب الكبرى وطلب الصغرى وجزيرة ليلى وسبته ومليليا ومزارع شبعه وهضبه الجولان، y a pas de problème، ارواح نتقلبوا حنايا. بصح باه تجي ترجل علينا حنا خاطين خويا، هذيك المنظمة الامم المتحدة راح تمعنينا حنا ماناش حاسبينكم كاع. كي شفتوا تاعنا يحشموا ما يهضروش معاكم وحسبتونا واقيل. يا ولد اسمع، حنا 40 مليون خويا واجدين للدم للموت على جال البلاد، اللي دنا لينا ناكلوه، اللي رشنا بالماء رشوة بالدم. يا سي الجبير لو كان راكم تحشموا يا اخي، الحوثيين ما قدرتوا لهمش حتى هبطوا لكم les paras تاع المروك ورجلتوهم تعطوا لهم 5 ملايير دولار في العام، تحسبوا النووي ما على بالوش. كي انت كي المروك تاعك كي فرنسا، فرنسا انا ما نلومش عليها لانها فرنسا على بالكم، لما نقول لكم زعما انتم عرب، لا اله الا الله محمد رسول الله وامير المؤمنين خادم الحرمين وامير المؤمنين، خادم الحرمين وامير المؤمنين، يا ديني يا ديني. وتجيبوا فرنسا ديروا لنا في البوستيجات، والله ما على بالنا بكم كاع. احنا عندنا ربي، نامنوا بربي تاع الصح. والبلاد خويا هاي 1.5 مليون شهيد و40 مليون راهي واجدة تتبع 1.5 مليون. روح شوف تاريخك وشوف تاريخنا. انتم قط ما ماتش، قط مديتوها هكذا تاع البنكس، ما تعرفش ولا ما تعرف الاحرار يا وليدي. المهم انا ما تهمني لا انت يا الجبير لا محسس لا يديك لا يجيبك لا فرنسا، فرنسا تاع الخرطي. فرنسا كون جيتو تحشموا l'égalité، واش يقولوا l'égalité وال fraternité، المساواة وزيد والعداله، الاخوه، la fraternité ولا ليكي لا كالا تيتي كاع خرطي تيتي، ما كان والو. كون جيتو صح رجاله كون راكم تحشموا، استعمرتونا ديتونا رزقنا، حرقتونا بلادنا وديتونا رزقنا ودرتوا التاويل على ظهورنا وما تحشموش، وديمقراطيه وحريه. الله لا تربحكم، بصح تخلصوها غالية عند ربي غدوه الا تامنوا بالرب صح. انا والله ما يغيظني الحال على، انا يغيظني الحال على الذيابه اللي راهم هنا، الشكامه تاع فرنسا اللي يموتوا على فرنسا. باغي فرنسا تذل فينا، هما يموتوا على فرنسا. علاه؟ عباد تاع الذل، عباد تاع الذل. ما كان لا سيري لا ولا لعب. هذو فرنسا والله ما يغيظنا الحال منها، يغيظنا من الشياتين تاعها، الكعايل تاع فرنسا اللي راهم هنا. باغي اني طالع الباغي، اني في باغي. روح ان شاء الله تموت في باغي، روح الله يجيب لك موت في باغي ان شاء الله، ان شاء الله تتحشر في باغي. الله لا تربحكم يا وجوه التبهديل، ربي بلانا بهذا الراسه. كيما جدودنا قاساو مع جدودكم مزلتونا انتم هنا. جمال خليني نختم يرحم بابك، ما نسيش كاع ندور ببيمات الاخرى، ما تجيبليش الكعايل هذو يرحم والديك. بزاف فروخي، بزاف عليا فروخي، فروخي فروخي فيه رحمة ربي. فروخي وعمار قولوا هذا المهابيل هذو معليش، ما تجيبليش انا تاع الذل. احتراماتي سي فروخي وسي عمار وسي استغفر الله العظيم. نختم وانا واقف، خليني نروح يرحم والديك. نختمها في ال large ولا في ال serré؟ في ال serré. الى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم، دمتم في رعاية الله. اطلق الفيسبوك وتبقوا على خير، واطلق اطلق اطلق اطلق.